السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ لاباس عليكم مزيان؟ كنتمنىكم اخوتي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. سمحوا لي على التاخير، شحال ما حطيت معكم شي فيديو. اليوم مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. كنسلم عليكم اخوتي كاملين بكم الحبايب ديالي، حتى انا توحشتكم والله. كل نهار كنبقى نصور معكم شي فيديو، ولكن رانا كنت عيانه شويه. كنسلم عليكم كاملين من طنجة حتى الكويره وداخل المغرب وخارج المغرب. مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. اخوتي، كيف ما قلت لكم كنت عيانه شويه. الحالة النفسية كانت شوية ما كنقدرش، مركانه باش غنقدر ندير شي فيديو ولا ندير شي حاجه، ما كنقدرش. الله يحفظكم كاملين بكم. كنتعرض مرة مرة للاكتئاب، كيجيني الاكتئاب هو اللي كيخليني انني ما كنقدر انني نتواصل، ما كنبقى نتواصل لا مع البعيد ولا مع القريب، لا مع الجيران ولا مع حتى شي حد. ما كنبقى نهضر حتى شي حد، غير كنبقى غير ساكته وما كنحمل لا نخرج لا حتى شي حاجه. الا خرجت راه كنكون يعني مضطرة على شي حاجه، يعني شي وريقات او شي حاجة على حساب وليداتي. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم اخوتي، تسمحوا لي شحال ما حطيت معكم شي فيديو. وها نتوما اخوتي، كيف ما قلت لكم، ها هو الدواء اللي مشيت دوزت الطبيب دابا تقريبا شي 15 يوم، خرج لي هذا الدواء. هاد الوحدة حبه، كنشرب حبه من الصباح للصباح على حساب الكانه ديالي، تعاوط ليا، ترجع ليا شوية الكانه ديالي. ها نتوما اخوتي كيف ما كتشوفوا، ها نتوما دواء مضاد الاكتئاب. وهذه كنشرب واحد النص من الليل الليل باش كنقدر نعس، حيت النعاس ما كنتش كنقدر نعس بقوة التفكير وكيدورونجا العقل ديالي. كنبات هي كنغمض غير واحد شوية وكنوض، ملي كنوض كنجبر عندي الحريق في الراس، واحد الحريق اللي هو رهيب حتى شي واحد ما يقدر يتحملو. داك الحريق اللي كان كيجيني في راسي ما نقدرش نوصف لكم داك الحريق اللي كان كيجيني في راسي. المهم الحمد لله، غير وصف لي الطبيب هاد الدواء هذا، الحمد لله ملي وليت كنشربهم كنعس الحمد لله، كنعس مزيان، كنفيق مزيان، كنعس مزيان وكنفيق مزيان. يعني ماشي كنوض انني كنجبر راسي مرخيه ولا شي حاجه، كنجبر عظامي خفاف وراسي ما كيضرنيش الحمد لله. اللهم لك الحمد، نحمد الله ونشكرو. المهم شوية على اللي كنت باقي الدواء، قال لي الطبيب راه حتى دوزي مده شهر غد عاد تكوني مزيانه 100%. دابا انا هذه تقريبا جاية 15 يوم باش دوزت الطبيب، والحمد لله شويه، الحمد لله، نحمد الله ونشكره. بغيت نشارك معكم السخيره اللي كنتسخر. واحد السيد اللي هو دابا تقريبا نقول لكم من قبل رمضان هو داير لينا هاد السخيره هادي. كل شهر كنمشي نهز هاد السخيره هادي، وهو متكلف بديك الارامل، داير ليهم، الله يكثر خير الله يخلف عليه والله يكثر من مثالو. مخلي هاد الارامل، داير بزاف ديال الارامل اللي داير ليهم هاد السخيره هادي، واحد 25 30 الف فرانك، 25 الف فرانك داير هادوك الارامل. سيري هزيها سخره من واحد الحانوت وهو كيخلص. كنشكرو بزاف من هذا المنبر واللي يخطيه وكنشكرو. هو ما كيسكنش هنايا، كيسكن في الديار الفرنسيه، غير كيجي وكيمشي بحالو لفرنسا. كنشكرو بزاف من هذا المنبر. وماشي غير انايا، داير بزاف ديال الارامل اللي متكلف بهم، متكلف بالصفيره ديالهم وبالعيد ديالهم وبكل شيء ديالهم. كنشكرو بزاف بزاف. سمحوا لي واحد شوية انا راجعه. مرحبا بكم، كيف ما قلت لكم ها نتوما الصفيره ها هي، قربي لي حاجة هنايا. ها نتوما خوتي، هي هذه الصفيره ها هي، تبارك الله راها 25 الف فرانك، كتجيب الخير تبارك الله. ها هما ثلاثة د الباكيات ديال السكر، ها هما يا ثلاثة د الباكيات. الصابون البنات ها هو ديال المواعن، والخمارات د الحلوى. فيصل، جافيل، 4 يطرو ديال الزيت، الصارصه البنات كيف ما كتشوفوا، كنور، وهادو الزبدة باش كنعدل هكا رغيفات ومليويات للصباح للدراري، والزبده هكا للدهينه البنات، والصابون ديال الكف هكا اريال. هانتوما البنات، هانتوما واتاي. يعني السخيره هادي راه كتقدني للشهر تبارك الله، كاملة. القهوة هانتوما البنات، قهوة وباكيه اخرى كبيرة. هذه شيطه لي من الشهر اللي فات، وهذه خديتها هاد الشهر هذا، يعني البارح، غير البارح هاد السخيره هذه عاد جبتها. يعني مرة الشهر، فيما يكمل الشهر ديك 30 31 او 1 في الشهر، فوكاش ما جا ديك النهار اللي كان هاد فيه كنمشي نجيب السخيره ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا. وبغيت نشارك معكم السخيره اللي هاد السيد متكلف بالسخيره ديالنا، كنشكرو بزاف اللي يخطيه، الله يشد ليه ربي في وليداتو وفي مرتو اللي شاف، الله يشافي له المراة ديالو. كيف ما كيقولنا المدام عندي عيانه، الله يشافيها ويعافيها يا ربي. نطلب سيدي ربي الحبيب الله يشافيها والله يوقف معاها والله يشد له هو في صحيحته. وراه اليتيم راه تبارك الله، راه غير دوزي يدك على راسو راه كتدي حسنه. حال هذا السيد هذا راه متمشي متكلف غير بيا انا، راه متكلف بزاف تبارك الله ديال الارامل اللي داير، اللي مخصص ليهم هاد السخيره هادي من الشهر للشهر. الهلا يخطيه والله يجعل سيدي ربي يوفقه ويسهل عليه. وسبحان الله العلي العظيم، ربي راه كيف ما هو كيخرج هاد الشيء هذا اليتامى، ربي راه كيزيدو كثار وكثار من هاد الشيء هذا. يعني ربي كيف ما كيخرج هاد السخيره ربي كيزيدو كثار منها. ومرحبا بكم اخوتي، غادا نشارك معكم واحد شوية. صفاء راه كتقول لك نسلم عليكم، حتى هي كتقول لكم توحشتكم، كتقول لك نسلم على المشاهدين. ها هي صفاء. السلام المشاهدين، كيف دايرين؟ لاباس بخير؟ تعاودوا صحة مزيانة. نتمنى دائما انكم تكونوا بخير وعلى خير، انكم تكونوا صحة جيدة. ديروا اللايكات ديالكم والكومنتيرات ديالكم الزوينين، وديروا افردوت باش تشاركوا في القناة ديالنا يوميات وراء أرملة. ايوا انت مسكينه قالت ريحه باهيه متكيه حدايا. سلمي ريحه، ما توحشتيش المشاهدين ديالك؟ سلمي قولي. انا البنات كي دايرين؟ كلشي لاعب. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا بصحة جيدة. ديروا لايك وفعلوا الجرس يجيكم كل جديد. انا وسليم. ديروا لايك وعملوا الجرس، ديروا لايك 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 لايك. وديروا كنظهرهم كاملين حيت عمامهم كيتوحشوهم في طنجه وكيبغيو يشوفوهم، على داكشي كنصورهم كاملين باش حتى هما يشوفوهم عاوتاني. وما تنساوش اللايكات ديالكم، حيت هو زوين، انا تنبغيكم بزاف قلبي بزاف. ها انتم مسكينه قالت لكم كتبغيكم بزاف من قلبها. والسلام عليكم، باي باي. باي باي. او اش غنقول لكم، غنوريكم هاد شوية برا. كتكحز باللور حتى هي غادا مشاريع. الحمد لله شتي ورا كطيح تبارك الله، شتي وكطيح البنات. التليفون غادي يزق لي. او تبارك الله الزويدنات رانا ها انتم كيطيح ليا غير في الارض. ها ما كيف ما قلت لكم كنت عيانه، دابا راه غادا نبدا نحيدو البنات. ها نتوما شتا دابا راه كطيح تبارك الله. ها نتوما راه غادا نبدا نحيدو، ها هوايا راه نهار اللي غادا نبدا نحيد رانا غادا نشارك معاكم. ملي غادا نكون نحيد الزيتون ان شاء الله يا ربي راه غادا نشارك معاكم. مرحبا بكم اخوتي. وها نتوما راه سمحوا لي كيف ما قلت لكم شحال شحال شحال. اخوتي هي الزريوه ديال مروان تبقى تدخل عندنا مرة تدخل تهواش وهي قاعدة حتى كنلوح الجرعة ديال المدرسة. تبارك الله شتي ونهار زوين اليوم كيف ما كتشوفوا. جيبي لها ربيع المشاهدين. لاباس بخير الحمد لا لله. ناض علينا الربيع والماء، حنا معرضين للبرامل الماء تبارك الله، هو هاد الماء في البرميل. الشتا كطيح كنجمعوا داك الماء كيهود نقيس، طاح صبغتو داك الشيء كيهود الماء نقي تبارك الله، غزال كيهود. ها هي الماء. تاكل مسكينه. كتدخل مسكينه حتى الباب لداخل، زعما عطيوني ناكل عطيوني ناكل مسكينه. كيف ما كتشوفوا تبارك الله الديكور دابا رجع غزال غزاله، ولات تخضرات الدنيا، يعني رجع الجو زوين. كانت ناشفة ولا عندها. السلام عليكم. الفيديو قادم ان شاء الله، ودعيو معايا تولي الصحيحة ديالي والكانه ديالي تولي معوضه كيف ما كانت ان شاء الله يا ربي، ونبقى نصور معاكم كل نهار او نهار هي ونهار لا. وبسلام عليكم، وما تنساونيش اخوتي من اللايكات ديالكم والكومونتيرات ديالكم الزوينين اللي ديما كتصردوا ليا، الله يخليكم. وبسلام عليكم، لفيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم. سلامه.